انت ليش ما تنشرين؟ انت ليش من اول؟ هسه سرچوا بالتيك توك، باليوتيوب، اكتبوا رنين ترد، ما راح يطلع لكم رنين ترد على ولا شخصية. مع العلم اني من اكثر الشخصيات اللي تحاربوا بال social media ومن ايام التلفزيون، مو هسه. ما ارد لان اني مو زعطوطة، اني بنية عندي جمهور طويل عريض يحبني، ما ادوخ راسه ولا اتعب بامور تافهة تافهة. اني عندي حق اخذه بالقانون، قانوننا من اقوى قوانين العالم، عندي حق اخذه بالقانون. احد حكى علي، اكو قانون ياخذ حقي. بس ال social media هاي خدعة او طريقة يستخدموها البعض من اجل رفع المشاهدات. اني ما احتاجها والكل يعرف وبشهادة الكل. اول شيء اني اقدم شكر لكم، صار لكم 3 ايام او 4، قسما بالله شوكت ما احد يدز لي اشوف جيش كامل يدافع عني، جيش كامل. هاي المحبة او لو بيدي شخص شخص افوت له واشكره والله، وهمينه ما اوفي حقه.